السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تيجوا النهاردة بقى نعمل شوية قرص كده ينفعونا الصبح في الفطار وكمان في العشاء مع كوباية شاي بلبن. حاجة كده روعة. بصي الجمال والحلاوة هشة جدا زي القطن يا جماعة. بصي يا ستي، لو عايزة القرص مرتفعة زي ما وريتها لك في اول الفيديو هتستخدمي باكت الخميرة ده كله. لو عايزة القرص مش مرتفع تستخدمي نصه بس. هو تقريبا الباكت ده معلقه كبيره. تمام، انا استخدمت كله في الوصفه دي عشان هعمل نص كيلو دقيق. حطيت عليه معلقه صغيره سكر وكوبايه ميه عاديه او مج ميه عادي، المج الشاي اللي بنشربه ده. بدرجه حراره الغرفه الميه. طبعا تكنيك الشغل في المعجنات في الصيف غير الشتاء، اتفقنا قبل كده. تمام. ده نص كيلو دقيق متعدد الاستخدامات نخلته. وهنزل عليه بقى اول حاجه هحط شويه فانيليا كده، ذره فانيليا بسيطه. الاضافه دي خدها مني انا. ماشي، ما تنسيش تنخلي الدقيق ومقدار مثلا معلقه او نص معلقه صغيره بس بيكنج باودر. ما تستغنيش عنها في المعجنات وفي القرص، بتبقى حلوه بتدي هشاشه كمان. حطي بقى معلقه كبيره مليانه سمنه بلدي بمقدار ربع كوبايه مثلا. ربع كوبايه سمنه بلدي ومعاها ربع كوبايه قشطه. المقادير دي عشان انا هعمل نص كيلو دقيق بس. ماشي. في الخطوة دي بقى هتبسي الدقيق كويس جدا مع السمنة والقشطة وشوية الفانيليا. دي الخطوة دي مهمة جدا تبسي فيها، بتفرق معاكي جدا في لون وفي جمال القرص. وطبعا ما تنسيش تحطي ذرة ملح مقدار مثلا على طرف المعلقة كده، اقل من ربع معلقة صغيرة ملح. الملح معانا في كل الحلويات والمعجنات لازم معانا ذرة الملح دي. تمام. بس بقى الدقيق كويس جدا وغلفي الدقيق كله بالمادة الدهنية بالقشطة بالسمنة البلدي. وشمي الريحة بقى وشوفي ريحة الخير بقى في البيت. القرص دي معايا ثابتة صيف وشتاء. معايا ما بستغناش عنها خالص. لحد لما تحسي ان الدقيق كده اتغلف كويس بالمادة الدهنية وبالقشطة، انزلي بقى بكوباية الخميرة اللي اختبرناها مع بعض الاول. انا هستخدم هنا كمان، يعني الكوبايه دي مش هتقضيني. اول ما حطيت الكوبايه وابتديت اعجن، طبعا العجينه ناشفه محتاجه، فيعتبر احتجت كمان عليها بالاضافه للكوبايه دي كوبايه كمان ميه عاديه بنفس معيار الكوبايه اللي عايرنا بيها ميه عاديه بدرجه حراره الغرفه، مش ساقعه ومش دافيه. بصي انا حبيت اوريكي العجينه عشان اعرفك ان انا بضيف الميه بالتدريج، لان الدقيق بيختلف في نسبة امتصاصه للسوائل. في دقيق بيمتص السوائل اكتر وفي دقيق العكس بياخد كمية سوائل قليلة. يعتبر انا حطيت على النص كيلو دقيق ده كوبايتين مية، كوباية الخميرة اللي اختبرناها وعليها كمان كوباية بنفس المعيار. خلي بالك معايا. عجنت العجينة كويس جدا لمدة 5 دقايق لحد ما طريت كده ونعمت معايا وشها بقى ناعم بالشكل ده. وهغطيها وهسيبها بما ان الجو حر فما خدتش مني ساعة وكانت خمرانة. اقل من ساعة كمان. لو محتاجة هتشتغلي فيها بعد شوية ومحتاجة وقت يعني حطيها في التلاجة هتخمر في التلاجة برضو. انما انا سبتها في المطبخ عادي في ساعة الا ربع كانت خمرانة وجاهزة معايا. في الوقت ده بقى هبتدي اهبط التخمير لان انا عايزة اشتغل فيها. وبعد كده هسيبها ترتاح او اديها تخمير مرة تانية بعد التشكيل. هي المعجنات كلها بتخمر على مرتين، مرة بعد العجن ومرة بعد التشكيل. في الوقت ده بقى ابتدي اقطعها واقسمها لكرات قد بعض. حاولي وانتي بتقطعي تخلي كده كل الكرات قد بعضها بالظبط عشان يبقى الحجم كله واحد معاكي في الاخر. بصي العجينة ما شاء الله زي الملبن معايا، ما خدتش وقت ولا مجهود ولا اي حاجة. وعلى فكرة بتاخدش سوا كتير في الفرن، يعني هو بالكتير من 10 ل 15 دقيقة بتكون مستوية وجاهزة معايا. انا بعمل كده على طول يعني. هبتدي بقى الف كل كوره كده واقفلها كويس. وهبتدي بقى اسيبها ترتاح جنبي 10 دقايق بس لحد ما احضر الحشوه. انا هحشي النهارده بعجوه، ممكن احشي بجبنه، ممكن تعمليها ساده زي ما انت عايزه. دي طريقه لف كويسه برضو علشان القرصه تتلحم من جوه او تقفل من جوه كويس جدا وما تطلعش الحشو. بصي يا ستي، انا كان عندي بلح مستوي او بلح طري قوي او عجوه كان جايلي، يعني ممكن تحشيها بجبنه وممكن تعمليها ساده عادي زي ما انت عايزه. ده الخيار ليكي يعني. انا بس ضفت على البلح، كان بلح طري كده جايلي، فضفت عليه شويه سمنه بلدي بس وذره فانيليا بسيطه. وهرسته كده وخليته ناعم خالص على البارد، ما حطيتوش على البوتاجاز ولا اي حاجه.
هبتدي بقى احشي كل قطعة من القرص اللي معايا واقفل عليها كويس جدا. لازم تقفلي كويس على الحشو عشان ما تطلعش منك في الفرن، وخلي مقدار الحشو مظبوط، ما تكتريهوش قوي قوي وما تقلليهوش قوي. لما وريتك القرص في اول الفيديو تحسي ان هي مرتفعه قوي، ده علشان انا استخدمت باكيت الخميره كله. الباكيت ده تقريبا 13 جرام، في باكيتات خميره بتبقى من 10 او من 12 جرام. لو عايزه القرص مش مرتفع قوي كده هتستخدمي نص الباكيت بس زي ما قلت لك قبل كده. كده خلصناها، هسيبها بقى ترتاح 10 دقايق او ربع ساعه او ترفع. لازم الخطوه دي مهمه جدا، لازم القرص ترفع او ترتاح شويه علشان تبقى هشه ومنتفخه معايا لما تدخل الفرن. دخلتها على فرن ساخن درجة حرارة 200، الرف الأوسط. الفرن يكون سخن جدا، ودخليها على الشبكة اللي في النص، مش هتاخد منك أكتر من ربع ساعة وهتبقى جاهزة بالشكل ده.